بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فلا يخفى على الجميع أهمية التوحيد، والله عز وجل يقول: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ومما لا شك فيه أن الشرك محبط لجميع العمل، والعقيدة هي الأساس وهي قبل كل شيء، ولا يقبل عمل إلا إذا كان خالصا لله عز وجل بعيدا عن الشرك به. وكون العمل لا بد أن يكون وفق هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا ما يعبر عنه أهل العلم بأن العمل حتى يقبل لا بد أن يتوفر فيه شرطان: الإخلاص لله عز وجل، وصدق المتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. والذي يجوب بلاد المسلمين يجد من الفرق ومن الأفعال الأشياء الكثيرة، ربما كان كثير منها مستنكر مستهجن غريب عن الإسلام. وبحكم إقامة فترة من الزمن عندما ابتعثت إلى بعض الدول وكان منها باكستان للدعوة، جلست هناك واطلعت على مواطن لجماعة أو فرقة تسمى بالليبرالية، وهم حقيقة ينتسبون إلى مذهب الحنفية، ولكن كما سيأتي بيان ما يتعلق بمعتقداتهم، حقيقة مذهب أبي حنيفة ومذهب الحنفية براء حقيقة مما يعتقدونه، ومع الأسف يتسمون بأهل السنة، وسنرى كم هم بعيدون عن القرآن والسنة. وكما يقولون: صاحب البيت أدرى بما فيه. ولهذا رأيت أن أستضيف أخانا الفاضل فضيلة الشيخ توصيف الرحمن، وهو مما أحسبه من الدعاة إلى الله عز وجل، وهو عارف ومن أهل تلك الديار وخبير بالجماعات والفرق في باكستان على وجه الخصوص. فأرى هذا من المناسب أن نتحدث مع فضيلته ليبين لنا مجمل ما يعتقده أصحاب هذه المدرسة البريلوية، وأعتقد هي نسبة إلى مدينة في الهند أصلا، وأصبحت فرقة تسمى بهذا الاسم. فمرحبا بفضيلة الشيخ توصيف الرحمن، وتفضلوا بإعطائنا نبذة يعني عن مجمل اعتقاد يعني هذه الفرقة. حياكم الله وبياك. الحمد لله، الله يحييك، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، الفرقة البريلوية ومعروف أنهم منتسبين إلى الأحناف فقط في الفروع، إما في الاعتقاد ليس لهم علاقة مع حنيفة رحمه الله، بل هم ماتريدية وشاعرة صوفية حلولية، وهم عباد القبور، يعبدون القبور، يذهبون إلى الأضرحة ويسجدون ويطوفون، بل يحجون إلى بعض القبور. واعتقادهم واضح جدا. أسس هذا المذهب أحمد رضا خان بريلي. طبعا بريلي مدينة من مدن الهند، فهذا فتح مدرسة في بريلي أحمد رضا خان، فأسس هذا المذهب. وهم واضحين في الشرك، يعتقدون أن الرسول صلى الله عليه وسلم هو نور من نور الله، ليس بشر. حتى تسمع في الأذان قبل الأذان عندهم الصلاة على النبي في الميكروفونات: الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نور من نور الله. ويكفرون من يعتقد أنه صلى الله عليه وسلم ليس نور من نور الله بل هو بشر، يعتقدون أنه صلى الله عليه وسلم ما مات ولكن ذهب خلف الستار، وهو حي موجود معنا. ويذهبون المشايخ والأولياء الله في مجلس الرسول صلى الله عليه وسلم يقام في المدينة المنورة.
ونفس الوقت يعتقدون صلى الله عليه وسلم هو يعلم الغيب، والأولياء الله أيضا يعلمون الغيب، والموت والحياة بأيدي الأولياء، ولهم تصرفات في العالم، في الكائنات، في الكون، وهم متشددين في ضد أهل التوحيد. اللي أسس هذا المذهب أحمد رضا خان بريلي، له ملحوظات تبع من مكتبته، يقول سئل فيه ما حكم المسجد الوهابية، الصلاة بمعنى حكم الصلاة فيها؟ لا، احترام المسجد، ما حكم المسجد، الاحترام والأدب للمسجد. فيسمون أهل الحديث أهل التوحيد أنهم وهابية. فأجاب أن مساجد الكفار مثل البيوت، أن المسجد الوهابية يعتبر مسجد الكفار، فليس له أدب كأنه بيت. فسأل رجل طيب ما دام المسجد ليس له أدب، إذا رفع الأذان في هذا المسجد هل الأذان له أدب؟ قال لا، لا أدب للصلاة ولا أدب للأذان، إلا إذا تسمع محمد فقل صلى الله عليه وسلم. فهم متشددين في هذا الباب ومتمسكين على هذه العقائد الضالة. طيب بارك الله فيكم. حقيقة أنت ذكرتني يعني بأمر. أنا أذكر مرة كنا في لاهور ومررنا بمسجد، وكأن مكتوب على المسجد هذا المسجد يعني لا يدخله الوهابية، وإذا دخل وهابي كما هو مكتوب ينبغي أن يغسل المسجد ويطهر، لأن هذا مكتوب على مسجد من مساجدهم. المساجد مكتوب ممنوع الدخول للوهابية لهذا المسجد، إذا دخل بالخطأ فيغسلون. وأحد المشايخ ذكر لي شخصيا، قال كنت في الطريق وسمعت الأذان فدخلت المسجد، يوم بدأت الصلاة فهم لا يرون رفع آمين بالجهر، قال أنا قلت بعد ولا الضالين بصوت عالي آمين. انتهى الصلاة فكان أنا مجرم كبير وسويت جريمة، فمسكوني ليش دخلت مسجدنا؟ قال من المؤذن؟ قال فلان أنا مؤذن. قال هذا ناداني، هذا قال لي تعال. فكلهم رجعوا للمؤذن، أنت ليش طلبت الوهابي يأتي؟ قال والله أنا ما أعرفه ولا طلبته. قال أنت ما قلت في الأذان حي على الصلاة؟ قال نعم. قال هذا النداء، فأنا يوم سمعت حي على الصلاة ودخلت المسجد. فهم يغسلون المساجد، والآن يعلقون اللوحات المساجد ممنوع دخول للوهابية. الحقيقة أنا في حدود علمي واطلاعي يعني مع الأسف الشديد صور الشرك العظيمة الشديدة التي قرأنا عنها في القرآن عن شرك أهل الجاهلية، والله الذي لا إله إلا هو أني رأيت أشد منها وأعظم عند هذه الفرقة. فيعني بحكم اطلاعي كنت تعطينا بعض الصور التي فيها الشرك الصريح الجلي، ليس يعني الشرك اللي عند التأمل قد يلحق بالشرك أو يخشى أن يكون شركا، أنه قد يحسن بعض الناس الظن بهؤلاء يعني نتيجة بعض المواقف يعني الجيدة من ناحية. يعني على سبيل المثال الذي توفي قريبا أمره إلى الله، نحن لا نخوض في الناس ولا في الحكم على الناس، لكن نتكلم عن المعتقد الذي توفي قريبا خادم حسين. يعني الآن يعني صحيح له جهود فيما يتعلق بمقاومة الرافضة في دفاع عن الصحابة، له يعني جهود يعني بشكل عام في الانتصار ضد القاديانية فيما يتعلق بأن محمدا خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم، وأخيرا فيما يتعلق بالاستهزاء الذي قام في فرنسا وما أثير حول الموضوع. لكن قضية الشرك الأكبر الصريح الجلي، يعني هذه القضية الخطيرة اللي يعني بدأت يعني تنتشر، وبدأ التساهل واللين في هذا الجانب مع الأسف الشديد، وكأن التوحيد ليس هو الأساس وليس هو الأصل ولا ينظر إليه، وإنما ينظر إلى أعمال، وكلها مهما كانت ماذا تساوي وماذا تعادل أمام الخلل في جانب توحيد الله عز وجل وجانب الشرك بالله عز وجل. فيعني هل عندكم مواقف يعني من باب نحن تبيان هذا نصحا للأمة، وإلا أفضى إلى ما قدم
وهو يعني بين يدي حكم عدل لا شك في ذلك ولا ريب. خادم حسين الرزبي أيضا رئيس عنده جمعية لبيك يا رسول الله، تحريك لبيك يا رسول الله، فهو رئيس هذا الجمعية السياسية مذهبية وسياسية أيضا. ومع ذلك هو على نفس الاعتقاد. يعني قبل وفاته ب5 أيام أو أسبوع بالكثير كان له اجتماع أو كما نسميه المحاضرة. نهاية المحاضرة رفع الأذان من أحد المساجد حول هذا الشخص أو حول هذا الاجتماع. فيوم سمع صوت الأذان فقال لأصحابه يلا نمشي، هذا الأذان من مسجد الوهابية وليس له أدب، هؤلاء خنازير، صور के صور हैं, सूरन दे सूर ने। चलिए ओ भाभियां दी अजान ए दा केड़ा दबे ए ते सूर दे सूरन चलो चलिए। يعني هؤلاء خنازير خنازير. هذه الكلمة بلغتكم؟ باللغة البنجابي. وقال يلا نمشي. ما معنى خنزير؟ صور. أنا سمعت المقطع وكأنه ردد هذا 3 مرات. اي نعم، صورا دي صور، يعني خنازير خنازير. تأكيد. اي نعم تأكيد. فقال يلا نمشي، ما له الاحترام لهذا الأذان، لأن الأذان رفعت من مسجد الوهابية. طبعا الله أكبر الله أكبر اسم الجلال عز وجل، وهو يقول لا هذا من فم الوهابي وليس له أي أدب. فحتى هذا الشخص اللي قال ما قال من عنده. أحمد رضا خان القبوري البريلوي تكفيري أسس مذهب وقال نفس الكلام قبل سنوات، ثم رد هذا على دعوة التوحيد. نفس الخادم حسين الرزبي له مقطع، شو عندي هذا المقاطع ونشرت على مواقع حقي، يقول يا وهابية أنتم دائما تقولون أمام الناس أن كل شيء بيد الله، ما أحد يقدر يسوي في الكائنات إلا الله، هل هذا فهمتم من الإسلام؟ هل هذا دينكم؟ هذا كلها بكبك. भाभी हुण जम्मे ना एवें बक बक गल ना अकल न शकल एवें बक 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 बक। इंसान दे पुत्र वाले काम करो, जिथे जनाब 2-4 बंदे इकट्ठे कर देते भाई अल्लाह के सिवा कुछ नहीं कर सकता, ए दुनिया नूं पैगाम देंदे हो तुसीं। बक बक عندنا نسمي على كلام شنيع، كلام شنيع، يعني هذا توحيد. طبعا أنتم الفقراء، جميع الإنسان فقراء. يقول لا أنتم تسوون ليس في يد أحد، كلها بيد الله عز وجل. هذا بكبك، هذا بكواس أو الكلام الشنيع. فاللي عنده اعتقاده له مقطع ثالث يقول كنت على ضريح علي هجويري اللي يسمون الوهاب داتا في لاهور. قال أي واحد يكون من ابن الحلال يذهب على ضريح داتا صاحب علي هجويري إثناء الدرج فقط يتمنى اللي يريد في قلبه، أريد اليوم برياني، اليوم أريد حليب، اليوم أريد كير، اليوم أريد كذا، اليوم أريد كذا. لا يخرج شيء من لسانه، فقط في القلب يتمنى يا علي هجويري اليوم أريد هكذا. وقبل أن يصل إلى ضريح يأتي هذا الطلب اللي أراد من الشيخ। दाता साहब की बारगाह में पेश होने वाला बंदा हो हलाली और अकीदत से चढ़े, सिर्फ सीढ़ियां चढ़कर ऊपर जाए, सीढ़ियों पर इरादा कर ले कि मैंने मिठाई खानी है, मैंने हलवा खाना है, बिरयानी खानी है, पकौड़े खाने हैं, जो इरादा करके चढ़े। अभी दाखिल दाता साहब के दरगाह पर नहीं हुआ, पीछे से बंदा आ जाएगा ये बिरयानी खानी है। ذكر قصته شخصيا، قال كنت في الطريق فذهبت إلى زيارة ضريح علي هجويري. طبعا هناك كان ذاك الوقت يمسكون الصيرة والشرطة موجود يمين ويسار، اللي يريد حليب من قبر الشيخ السبيل باسم الشيخ. فقلت في قلبي يا علي هجويري هؤلاء شرطة يضربون اللي يخرج من الصيرة، فأنا أريد حليب بدون ضرب الشرطة. فخرجت من الصيرة ووقفت على جنب، فقلت في قلبي يا علي هجويري أريد حليب، بس الآن ما أبغى أذهب هناك، أريد واحد يأتي ويأخذني إلى مكان شرطة حليب. قال أنا واقف، إذا جاء الشرطة قال يا شيخ تريد حليب؟ قال نعم. قال تفضل. जब मैं पढ़ता था ना 1981 में, उस वक्त ये दाता साहब का कॉम्प्लेक्स नहीं, वो तो बहुत आगे थी जगह, वहां दूध की सबील लगती थी। तो मैंने ऐसे सर्दियां थी, चादर की हुई थी,
तालिब इल्म था, तो बहुत लंबी लाइन, और जो लाइन से इधर उधर होता पुलिस वाले उसको डंडे से उसकी खूब मुरम्मत करते थे, दूध की लाइन जो लगी हुई थी। तो मैं दूर हट के ना खड़ा हो गया ऐसे करके। अभी तो उस वक्त मुझे इतनी होश भी नहीं थी। मैंने खड़े होकर कहा, मैंने कहा जी आप इतने बड़े शहनशाह हो ते तालिब इल्म ते तुसी सानू ही डंडे मरवा के दुध पिवाना है, मैं दुध कोई नहीं पीना, दुध मैं ता पीना है मैंने खुद पुलिस वाले ले जान दुध पिवान। ये 1981 की बात है, और मुझे इतनी होश भी उस वक्त इतना था कि दाता दाता है। गंज बख्शे फैज आलम मजहरे नूरे खुदा, ना के सारा पीरे कामिल कामिलारा रहनुमा। मैं दूर हट के खड़ा था और मंजर देख रहा था, डंडे कैसे पड़ रहे हैं। एक थोड़ा सा ऐसे होता पुलिस वाले तो चार उस पर झपट पड़ते, सीधे हो जाओ। तो मैंने कहा इतने डंडे खाने के बाद मैं दूध नहीं पीऊंगा, बिल्कुल। दूध पिलाना, एक तालिब इल्म हूं, परदेसी हूं, गरीबुल वतन हूं, मुसाफिर हूं, हुजूर के दीन का जो है वो मेहमान हूं, तो मुझे पुलिस वाले पकड़ कर खुद ले जाएं तो फिर मैं दूध पीऊंगा। अल्लाह की कसम उठाकर कहता हूं, एक पुलिस वाला, मैं बिल्कुल तन्हा खड़ा था, तो मैं मुंह भी छुपाया हुआ था, मेरे इधर कहता है दूध पीना है, मैंने कहा कहता चल मेरे साथ दूध पीना। هذا اعتقاده، هذا يعتقد هكذا في الأولياء وفي تصرف في الكون. قل ذكرتني يعني أنتم أدرى طبعا بما أحفظه أنه يعني يلقب بجنج بخش. اي نعم جنج بخش، وأظن جنج بخش بالفارسي بمعنى صاحب الخزائن اللي يعطي خزائن قريبا من ذلك. نعم. وأنا أذكر يوما ذهبت إلى شيخنا محمد عطاء الله حنيف رحمه الله، ولا أدري، وصادف أنه كان ذلك اليوم اللي يسمونه عرس بلغتكم. اي نعم عرس، أظن مثل يوم عيد ميلاد أو مدري إيش يسمى ببعض البلاد العربية في احتفالات الصوفية. وكان الزحام يعني شيء كأنك في العشر الأواخر في مكة. هنا والله ما حتى تقدر أنا تمشي، كانت معي سيارة اضطررنا أن نقف بعيدا ونذهب مشي في أشد الزحام والنذور والطبخ والنفخ وغير ذلك. والسجود على نفس القبر اللي حجويري يسجدون. اترك اللي حجويري، اللي حجويري من كبار المشايخ البريلوية. هذا خادم حسين رذبي مات قبل أمس طلع مقطع ابنه والآن هو رئيس تحريك لبيك يا رسول الله. هو سبحان الله جاء وسجد على قبر الوالد، سجد على قبر الوالد. يعني عندهم السجود وعندهم الطواف والقبور والذبح والنذر للأموات، هذا من معتقداتهم. أنا أذكر أنه وجدت نشرة فيها كل أسماء الله عز وجل، أظن إلا لفظ الجلالة الله، كلها جعلوها من أسماء النبي صلى الله عليه وسلم. نعم هذا اعتقاد عندهم أن 99 أسماء للرسول صلى الله عليه وسلم. وندر بل تكاد لا تجد مسجدا له إلا تجد على البوابة من الخارج ومن الداخل على المنبر يا الله من هنا ومن هنا يا رسول الله. هذه من شعاراتهم ومن علاماتهم في مساجدهم، يعني في علمي. يعني كم قتلوا من دعاة أهل الحديث بسبب إذا قالوا الرسول صلى الله عليه وسلم بشر ليس نور من نور الله، ومات الرسول صلى الله عليه وسلم يقولون لا ما مات الرسول حي، بس في حجاب على عيونكم، أنتم وهابية، أنتم ما تقدرون ترون، اللي عيونهم فاتحة هم يقدرون يرون الرسول صلى الله عليه وسلم. يعني هناك بعض القضايا يعني الأمر فيها قد يكون سهلا حقيقة، يعني الأمر يعني لا يصل إلى درجة الكفر، لكن قضية الاستغاثة بغير الله ونداء غير الله، نداء الصريح الجلي، هذه لا شك من الأمور الخطيرة جدا. وأنا أيضا في علمي أريد يعني أخذ يعني من علمكم أكيد يعني ما سبق أن أشرتم إليه هو موجود، وهو أن هؤلاء وإن كان مع الأسف يرمى أهل التوحيد ودعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب وأئمة الدعوة بأنهم يكفرون الناس ويغلون في التكفير. أنا في علمي لا يوجد أشد فرقة منهم تكفيرا للأمة، لأنهم يكفرون الوهابية قاطبة بلا استثناء، بل لا يرون صحة الصلاة خلف الأئمة في الحرمين، وإذا جاء الواحد منهم يصلي حتى الجمعة بنية الظهر ولا يرون الصلاة، يرونهم كفارا أصلا، كيف يصلون خلفهم؟ من كبار مشايخهم الآن الأحياء هو عرفان شاه مشهدي، نعم، من كبار مشايخ البريلوية، ألقى محاضرة في اجتماع لهم تبع قناة نور يبث من البريطانية،
يقول هذه القناة لهم هنا، يقول فيه أن الوهابية لو هم مسلمين فنحن كفار، لابد بيننا واحد مسلم وواحد كافر. वहाबियों का नजला वहाबियों पे गिराओ, इस्लाम पे क्यों गिराते हो? उन लानतियों को तो हम खुद काफिर कहते हैं। पूरी मिल्लत इस्लामिया का फतवा है कि नहीं कि वो काफिर हैं? बोलो, जिनका ईमान है वो बोलो। और हुजूर के गुस्ताख वहाबी हैं और वहाबी काफिर हैं कि नहीं? अब भी आहिस्ता बोलो। आपकी इन्हीं आदतों ने तो पहले ये हालात पैदा किए, आप बोलते रहते तो ये हालात ही कभी पैदा ना होते। जोर से कहो, हैं कि नहीं काफिर? जो इनके कुफर में शक करे वो भी है काफिर के नहीं? حتى أحمد رضا يوم سئل ما حكم المسجد الوهابية قال مساجد الكفار. كلمة الأولى مساجد الكفار، هذا تعبير مساجد الكفار. هنا مساجد الكفار يعتبر مثل البيوت، مثل البيت، يعني لا حرمة لها، لا حرمة لها. فهم يكفرون أهل القبلة، وهم يكفرون. شيخهم مات قبل سنوات، يقول قصته، قل كنت في الحرم فجاء شخص من مريدين الرجل هذا قال أنا غير حافظ أدعية الطواف. طبعا عندهم كل شوط له دعاء خاص، ماني حافظ الأدعية، فماذا تنصح لي؟ قال قل بسم الله الرحمن الرحيم وتوب. قال حتى بسم الله الرحمن الرحيم غير حافظ كاملا. قال إذا سب الوهابية وطف، قل يا محمد بن عبد الوهاب أنت كذا وفي كذا وأنت كذا، حتى حرك يده بشكل يسبون. एक आदमी मेरे को पूछा कि जी मैंने काबे शरीफ से दुआवां नहीं आमदियां, तवाफ दियां ते करन की ते ज़बानी पढ़ कुछ नहीं आमदा, कुछ नहीं। वल्लाहि मैं वल्लाहि सुम्मा तल्लाहि मैं ठीक कह रहा हूं। मैं कह तू कुछ भी नहीं आमदा, कुछ भी नहीं। मैं कहा बिस्मिल्लाह भी पूरी नहीं आमदी, तो फिर बाबियां नु गालां कटदा फिर चुप तोड़ी ऐसी चलो तोड़ी ऐसी। तो पहले रमल तरे रमल होने के उछलदे दौड़दे ने तू भी इसे करते ना गाना कटी जा तोड़ी बुनियाद रखने वाले दी ऐसी। देखे ये तो फिर गुनाह उसी में है, गुनाह नहीं होने लगा तेरे पिछले महापुरुषों ने कि अल्लाह फरिश्ते ने कैसी है सियाण गया मेरे ते मेरे नबी दे दुश्मनों को माफ करो इसमें। عامة الناس، رجل من عامة الناس قال يا شيخ أنا في الحرم ولي إحرام وأمام كعبة يخرج من لساني السب والشتم والرمي فيكتب علي أخاف. قال يا مجنون يغفر ذنبك. الله أكبر. الله يقول للملائكة خلاص ارفعوا عنه كل شيء، لأنه عرف من أعداء للرسول صلى الله عليه وسلم. فهم اثناء الطواف يعلمون الناس يسبوا وهابية ويتهمون أن الوهابيين هم يكفرون. أهل الحديث ما يكفر أحد، يبينون هذا الشرك وهذا يعني بمعنى لا يكفرون المعين إلا بعد إلا بعد الحقيقة. يعني كما يعني نعلم من باب التبيان، يعني من العلماء البارزين الذين حقيقة لهم جهود كبيرة في تبيان الفرق الضالة المنحرفة والخارجة والمارقة عن دين الإسلام. الشيخ حسان الله ظهير رحمه الله تعالى حقيقة له كتاب خاص عن البريلوية ومعتقداتهم، وكله من كتبهم. يعني هذه الأشياء وهذه العقائد هي من كتبهم ومن مؤلفاتهم ومما هو لكبارهم، وهو موجود وليس افتراء. ونتمنى ونرجو ألا تكون صدقا وألا تكون موجودة، والعياذ بالله. كيف يرضى الإنسان أن ينتسب إنسان إلى الإسلام وفيه من هذه الصور وهذه الأمور؟ ولا شك أن مدار كثير من هذه الأمور، نحن لا نتكلم عن الوهابية وغير الوهابية، دعك من الوهابية وغير ذلك كما يقال، لكن نرجع إلى القرآن الذي يدعو إلى التوحيد، السنة، التحذير من الشرك والكفر. وهم أشد من المشركين، يتركون الله عز وجل حتى في الشدائد ويلجؤون إلى أمور يعني عظيمة. فلا شك أن الأمر يعني خطير ويحتاج إلى تبيان. نسأل الله عز وجل أن يصلحهم. وختاما نقول يعني هذه القضية يعني نقول هذا إنما هو من باب التبيان والنصح للأمة. والدعوة التي تخلو من الدعوة إلى التوحيد دعوة باطلة، وللأسف كثير من الدعوات التي نراها اليوم للإسلام باسم الإسلام تنشغل بالسياسة، تنهمك في السياسة،
تبتعد عن الدعوة إلى هذا الأصل العظيم توحيد الله عز وجل، بل ربما يصل الأمر ببعضهم إلى رمي دعاة التوحيد بتهم شديدة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح هذا المسلمين وأن يرد ضالهم وأن يهديهم إلى سبيل الرشاد. الأحناف اللي هم الديوبندية أيضا يرون أن هؤلاء يعني عقائدهم عقائد كفرية، وهم يتهمون الديوبندية بالكفر، أيضا يرمون الديوبندية بالكفر، وكما يرمون أهل الحديث أو الوهابية كما يقال، وهم كناية عن أهل التوحيد، حتى يعني من أهل تلك المنطقة فيسمى وهابي. وهذا على كل حال يعني هو الواقع، وما أردنا إلا الإصلاح. وأردت أن يكون هذا اللقاء مع أخينا فضيلة الشيخ توصيف الرحمن، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من دعاة التوحيد، وأن ينصر السنة وأهلها، وأن يبصرنا في دينه. ولا شك أن مما يثير بعض الناس أحيانا بعض المواقف الجيدة، ولكن المسلم ينظر إلى العقيدة أولا، ولا يظهر بعض الأمور التي من خلالها يكون هنالك تأثير كبير في ما يعتقد هؤلاء الناس، أي فرقة كانت من الاعتقادات الباطلة. حتى هذا الشخص له مواقف جيدة ضد الرافضة، ضد القاديانية، في دفاع عن عقيدة ختم النبوة، كان مواقف جيدة، ولكن الأساس هو التوحيد، فلا يجوز أن نثني عليه حتى يكون ثناء على أهل البدع وأهل الشرك. الله المستعان. طيب جزاكم الله خير، وهذه فرصة يعني سعيدة شرفنا بلقائكم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا يعني بما سمعنا، وأن يجعل هذا حجة لنا لا علينا، وأن يبصر المسلمين بدينهم، وأن يرد ضالنا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير يا شيخ، نفع الله بكم وبارك. بارك الله فيكم. शब गुरेज़ा होगी आखिर जलवाए खुर्शीद से, ये चमन मामूर होगा नगमाए तौहीद से।